اوراق السياره، نقدر نعرف سبب الضبط والاحراج الاحضار حسب الفصول الاربعه. حنا دابا في فصل الصيف. حسب الفصل 312 لا يحق لكل من يطلب ان ياخذ الا في حاله سكر علني. انا سكران، انا عارف علاش وقفتيني، لانني تجاوزت السرعه. هذا ماشي اعتراف ضمني وانا ارفض. ما نهضر تيجي المحامي ديالي دكتور معتوق، راه كنتبع الفيديوهات ديالو، وقال ان في حاله اذا انا ماشي كنرفض الامتثال، انا عطيني غير السند القانوني اللي اعتمدتي عليه من غير الرادار اللي شدني خرقت السرعة فقط. خاص تعرف باللي الامكانية ديال الولوج والموضوع يكبر، يقدر يكبر في اي لحظه. هو لا ينفع، حيث لا ينفع الندم الا في حاله ادامه. اين هي ادامه في هذه الحالة هذه؟ اصلا هذه منطقة قرويه، خاص يشدني ال gendarme. علاش انت شرطي وموقفني؟ صافي غنخلص المخالفة وكذا، راه ما غنوقعش حيت كاينه واحد الخانة ديال الامتناع عن التوقيع. ونمشيو مع فرضية انني فت السرعه، وفين يروح القانون؟ اش ما ديرنيش بحال ولدك.